والخوت اللي partager الفيديو ال max وم abonné في la chaîne YouTube عنده ال cadeau ديال 1000 abonnés على الانستغرام و1000 like على التصويره من اختيارك. يلا السلام عليكم الخوت، كما وعدتكم هاد ال série ديال الفيديوهات غادي نشرح لكم فيها الخدمات ديال ال SMM. شنو هي الخدمات ال SMM؟ اول حاجة حتى كيفاش دير التعامل مع ال client، يعني غادي نشرح لك، غادي نعطيك واحد الدورة اللي هي مجانيه، اقسم بالله العلي العظيم الى الناس اللي كيبيعوها بالفلوس. انا الخوت ما محتاج منكم لا فلوس لا حتى حاجه. انا déjà كنت باغي ندير هذا الفيديو، بصراحة كنت نديرو في ال canal ديالي ديال ال chaîne YouTube، يعني بنادم اللي باغي يتفرج غيخلص واحد المبلغ غيتفرج فيه. ولكن الخوت انا باغي الدعم ديالكم، max partage. اقسم بالله الخوت الى حاليا هذا المجال الناس كيدخلوا منه الزبابل ديال الفلوس حاليا. والفيديو اللي خلاني، علاش الدافع اللي خلاني ندير لكم هاد ال série ديال الفيديو، هي كنت partagيت معكم واحد الاخر ديال الارباح ديالي، يعني من البنك ديال ال CH اللي دارت لي واحد l'argent اللي كبيره، وراه غادي نخليها لكم هنا تشوفوا بعض الاثمنه، هاد المداخل اللي دخلتها في نهار. بعض المرات كتدخل كثار، بعض المرات قل، بعض المرات. المهم كون نهار ونهار. الخوت اول حاجة نطرقوا ليلة، اول حاجة اللي غادي نشرحها لكم، هي كاينين بزاف ديال الحوايج، ولكن اول حاجة نشرحها لكم هي شنو هاد الخدمات ديال SMM. هذه هي اول حاجه، ومازال اربعة ديال الفيديوهات مورا هذا الفيديو هذا اللي غنشرح لكم بال détail كيفاش ديروا تصايبوا واحد ال compte professionnel ديال الانستغرام اللي présenter فيه بال service ديالك، كيفاش دير دروج داكشي ديالك، ال service ديالك اللي كديرو انت ولا انت، وكيفاش ديري تجيبي اكثر عدد من ال clients، كيفاش تعاملي مع ال client، وكيفاش تصاغ بالميني ديال الاثمنه ديال اي مثلا ديال الانستغرام، ديال اليوتيوب، ديال فيسبوك، ديال تيك توك، اي حاجة من A à Z. المهم الخوت ال SMM، شنو هي ال SMM؟ ال SMM هو الاختصار ديال كلمة social media marketing، يعني ال social media marketing. الخوت هاد ال domaine هذا اللي بصراحة انا شحال هادي وكنبحث فيه، ماشي ما نجيو ندير لكم هاد الفيديوهات باش نقول لكم راني عارف ولا شي حاجه. اقسم بالله الا درت عليهم واحد البحث شحال هادي الا كبر، و عرفت واحد المعلومات اللي كبيرة وتجربت داك الشيء وخدمت به، هاد ما نجي نعطيكم هاد الشيء. يعني الخوت الا كان بالامكان ديالكم، اللي كيطلع له شي واحد اول مرة هاد الفيديو، j'aime، شي commentaire، شي abonné، هادشي اللي خصنا منكم. والله الخوت انا شوف، والناس راكم الا كنتو كتعرفوا الناس كيقلبوا على هذا المجال، والله تيلي خلصوا عليه فلوس صحيح. المهم الخوت شحال من بنادم كتجبرو بدا واحد ال business ديالو صغيره، واحد التجارة الالكترونية ديالو صغيره، وصايب واحد ال page. هادو نطرقوا للناس هادو اللي عندهم واحد ال business صغيرة يلاه بداو، صايب واحد ال page فيسبوك ولا انستغرام ولا تيك توك، كيكون فيها نسبه التفاعل اللي طايحة بزاف، وبنادم بزاف ما كيتشجعش يشري من عنده. كيشوف ديك التفاعل طالع، ما عندوش les abonnés، ما كيعطاش واحد التشجيع بانه يشري. مثلا انت كمقدم لهاد الخدمات، هو كيلتجأ عندك وكيطلب منك مثلا 10 K ديال les abonnés ديال الانستغرام. انت كدير lien ديالو ديال الانستغرام، انت عندك واحد الموقع X، حيت كاينه بزاف ديال المواقع، وانا المواقع الخوت اللي غنحط لكم، اقسم بالله باش نقول لكم اللي كاين، كاينه بزاف ديال الناس كيشرحوا لكم واحد المواقع اللي عندهم الاحالات، يعني الا دخلتي انت كيدي معاك واحد النسبة 10%، يعني الا دخلتي بواحد 10 دولار في ديك الموقع، هو كيكون حاط لك ال lien في ال description ولا شي حاجه، كيدي معاك 1 دولار. ولكن plupart الخوت جربت ديك المواقع، اقسم بالله الا دخلت فلوسي وما خدموليش مزيان، ال service عيان، كيتعطل، التاكسي كيطيح داغي. انا راه جربت شي اربع المواقع، والله ما نكذب لكم، تا طحت الموقع الفاعل اللي الخدمة ديالو 100% مزيانه وما كتعطلش ونيشان وما تحشمكش مع ال client نهائيا. حيت الناس اللي بداو في هذا المجال هذا وما يقول لكم شنو كاين، راه اقسم بالله كيجبروا مشكل كبير. هذاك ال panier اللي يتقداو منه، داك الشيء اللي يعطيوه ال client، راه كيكون اكثرية راه ال service عيان بزاف، كيخدموا بشي serveur اللي عيان باش هما يبقى لهم الربح بزاف. ولكن اجي نجيب لكم من احسن المواقع اللي تقدر تحط فيه الفلوس ديالك بالضمان، ما كاين اللي الفلوس كيبقاو تماك. ال service عندهم جميع انواع السيرفيسات ديال SMM كاملين، ديال الخدمات ال social media من A à Z، اي حاجة كتشوفها، كلشي هادشي هذا كامل غنطرقوا ليلو. قلت لكم الخوت مثلا شي واحد كيكون باغي ال service، باغي يبين page ديالو، كيشري منك واحد 10 K مثلا، انت كتكون داير له واحد 210 درهم مثلا، وانت مقيوم عليك بواحد 100 درهم ولا 110 درهم، كتكون ضربتي غير مع الشخص هذا، كتكون ضربتي معاه واحد 100. واحد 110 درهم ديال الربح ديالك اللي واحد الشخص. واللي عرفتي كيفاش تعامل مع ال client وعرفتي كيفاش دير تسوق ال service ديالك، كيفاش تجبد الناس عندك، اقسم بالله الا بقى تدخل واحد الارباح محترمه في النهار اللي كيضربوها الناس اللي كبيره، يولي عليك واحد الطالب اللي كبير والخدمة ديالك هي اللي تحكم عليك. يعني ديك ال service اللي غتعطيه للناس الخوت، داك ال service اللي انت غتاخذو وغتعطيه للناس هو هذاك غيمثل لك الصورة ديالك. كان ال service مزيان، بنادم راه يعاود يشري منك. ما كانش ال service مزيان، راه بنادم ما يعاودش يشري منك. وبصراحة كاين بزاف التحديات في هذا ال domaine هذا، ولكن كاينه المشكل اللي كيلقاه ال client اللي باغي يشري، نصابه. وانا نعطيكم بصراحه، كاين بزاف ديال الناس اللي كينصبوا في هذا ال domaine هذا. كيطلق واحد sponsor مثلا بواحد 500 درهم، 5 دولار في النهار لمدة 10 ايام، اللي كيدخل كيدير واحد الاثمنه اللي طايحة باش بنادم يتقدم من عنده، كيدير فلوسه، فهمتي؟ انت كتخدم الثقة ديالك، كتخدم مع ال client، كتعطيه حقه كل واحد، ال service ناضي، يعني شي حاجة اللي هيدا ولا هيدا. ما عندكش تخدم مع ال client، بتكسب client و client كيجيب لك client وهي ماشية الخوت. الا خايل معايا الخوت، الا كسبتي 300 client عندك، كيشوفوا story ديال الواتساب ديالك مثلا، واتساب business ديالك، كيشوفوا فيه story ديال الاثمنه، كيتقدموا عندك غير خمسة د الناس في النهار، غير خمسة د الناس في النهار، على الاقل الخوت واحد 150 درهم ديالك غادي تدخل في النهار انت جالس بلاصتك. شنو هي المشكل؟ هو الكبير اللي كيجبروه الناس مني غادي يجيب ال service، وهذاك انا اللي لقيت مشكل فيه كبير. وجربت بزاف ديال المواقع، حطيت فيهم فلوسي باش نتيستي، باش نطيح شي موقع اللي واعر، وبصراحة طحت في الموقع هذا اللي واعر، اللي déjà ملي نوصلوا الشرح ديالو، الفيديو الشرح ديالو، غادي نحط لكم ال lien ديالو في ال description، وغادي نشرح لكم كيفاش دير تخلص به، كيفاش الطريقه، كيفاش الخدمه، كلشي غادي تشوفوه. انا نعرفكم لهذا المجال، نعطيكم واحد الرؤية ديالو الشاملة الخوت. وهذا ما كان. وكاين الناس عاوتاني اخرين اللي كيبغيو يطلعوا ال compte ديالو، مثلا خصو يزيد المشاهدات، خصو يزيد les likes. راه بنادم كيعجبو يزيد les likes، مشاهده، باش يبان ال compte ديالو واعر، باش ي attirer la voix الناس، باش بزاف ديال الحوايج. وبصراحة الناس ديال التجارة الالكترونية كيخدم لهم هادشي مزيان. مثلا عنده شي منتوج محطوط، مثلا يشري واحد مليون views 190 درهم ولا 180 درهم، غادي attirer الناس. علاش؟ راه الفيديو اللي ضارب 1000 مشاهده ولا 2000 مشاهده ولا 3000 مشاهده ماشي هو اللي ضارب 100000، ماشي هو اللي ضارب 100000. الارقام ال digital marketing كيلعبوا واحد الدور اللي هو كبير، وانا هذا الشيء هذا انا نعطيه لكم. وتا كيفاش ملي توصلوا المرحلة عاوتاني ديال sponsor، فيديو اشهاري، انا نعطيكم الخوت اي حاجة باغيين تفهموها في هذا الشيء هذا، في ال domaine هذا. انا حاجة واحدة كنطلبكم، max partage الخوت، les commentaires تشجعوني بهم باش نكمل لكم ال série ديال الفيديوهات، نحط لكم كلشي. ما عندك تتلف انت، حاجة واحدة خصك باش تبدا، اي تبدا، حيت انا راه هادشي هذا اللي نعطي لك تيستيتو في راسي وما خدمليش بزاف ديال المواقع وجبت لك. وكنعرف مواقع بصراحة الخوت اللي خدمت بيهم كانوا عندي فيهم الاحالات، زعما يمكن لك تربح. مثلا بنادم دخل كما قلت لكم 10 دولار دير معاه دولار، اللي دخل 100 دولار دير معاه 10 دولار. ولكن لا الخوت، ال service ناقص بصراحه. هذا réclamation نبقى réclamer في الموقع، لا هادي ما وصلنيش، لا هادي تعطلت، كتحشم مع ال client ملي كيوصلش ال service. جبت لكم واحد ال maximum zéro ساعه، لا تحط على ال service من zéro ساعة كيكون عندك ال service وكيوصل قبل ديك الساعه، غير هو كيعطيك من zéro ساعه، فهمتي؟ يعني داك الشيء اللي مضمون 100%. وما نعطيكم شي موقع اللي بزاف ديال les influenceurs كيروجوا لهم، يديروا اشهارات، اللي عندهم ال service zéro. ونعطيكم كيفاش راه ماشي. شوف، هاد ال social media فيها les likes، les commentaires، share، فيها ديك ال enregistrer، فيها المشاهدات، فيها جميع الحاجة اللي كطيح فيها ال reach، حتى ال reach باش نوصل لعباد الله راه هذيك فيها. المهم فيها جميع الحاجات اللي تقدر، المشاهدات ديال ستوريات، المشاهدات ديال اللايفات، اي حاجة تقدر توفرها في هادشي هذا. وهادشي هذا كامل يساعدك فيه شكون؟ بتصغر les affiches ديال الاثمنه. وهادشي هذا كامل هو الذكاء الاصطناعي. وانا les affiches نعطيه لكم، عاد تبدلوا السمية ديال ال brand ديالكم، السمية ديال ال brand ديالكم، مثلا ال brand مثلا انا عامل يوشوب، يوشوب اختصار يوسف شوب مثلا. نتوما تختاروا واحد ال brand، الاسم ال brand ديالكم اللي غتخدموا به. خوت، وغندير لكم واحد التحدي. التحدي اول حاجه، التحدي اللي partage ال max وعامل abonner chaîne يوتيوب وال commentaire يكون commentaire عنده، غنختار واحد عنده 1000 abonnés و. 1000 like من الحساب اللي خصك والاختيار التصويره اللي خصك. راه اختار من هكا الخوت، والله ما كاين باش نقول لكم اللي كاين. وما كرهتش ال max partage ديالكم باش ان شاء الله. دابا انا عطيتكم واحد الفكرة ديال ال SMM شنو هي وشرحت لكم شنو هي، باش الفيديو الجاي ان شاء الله باش نطرقوا لحاجة ثانية اللي غادي نشرحها لكم. وانا بصراحة كنت غادي باغي نشرح لكم في ال PC، نبين لكم داكشي يبان واضح، ولكن بزاف ديال الناس كيتفرجوا فيا في التليفون، غندير لكم داكشي في التليفون ونعطيه لكم وغاد تستافدوا مزيان. حيت علاش الخوت، والله العظيم انا ما كرهتش نجبر شي واحد مثلا كيعطيني مثلا غيمشي مثلا غيعطيني، ها هو في الاخر في اليوتيوب كندخل انا نقلب المرات يقول لي الموقع هذا راه ناضي، ال service ناضي. ولكن اقسم بالله الخوت، الاكثرية ديال المواقع اللي كنت ندخل منهم عندك الناس اللي كيشرحوا في اليوتيوب الاحالات كيضربوا على راسهم. من الاخر ما كاينش شي حاجة غير الاحالات. هذا موقع ناضي مضمون، ما فيهش الاحالات اصلا ما فيهش، صافي. اقل حاجة كتشارجيها فيه 10 دولار، موقع ديال برا. ولكن ملي كتخدم به نتايا في المغرب كيطلع لك داكشي بالعربية وهادي وموثوق، خدام به تقريبا جميع الناس ديال SMM في المغرب وتا الدول برا، واللي موثوق والاثمنه فيه جد مناسبه، ولا تخلي لك واحد طريف الخبز. وما نكذبش عليكم، ما نقولكش غادي تبدا ب 0 درهم، لا، ضروري خصك واحد راس المال الصغير اللي تبدا به في الاول. ال maximum انا نعطيكم واحد النظرة دابا شامله، ما بين واحد غتبدا بواحد 800 درهم. ديال هاد 800 درهم؟ ما بين الفيديو اشهاري والفلوس اللي غادي غادي تحطها في الموقع. وضروري خص يكون عندك حساب بنكي، هادي ضروري. شوف، ملي كتشوف هاد الفيديو باغي تستافد من هادشي، انا دابا اخويا ولا اختي غنقول لك سير حل الحساب في Cash Plus وسير حل حساب في ال CIH. ولا عندك حساب في ال CIH و Cash Plus، سير حل في البريد بانك. ملي كطور ال business ديالك زيد حل حتى في التجاري وفا بانك ديك الساعه، باش بنادم ما كتلقاش المشكل معاه ديال ال paiement وتجنبوا. باش نقول لكم باقي نطرق لكم هادشي راه détail. دابا نعطيكم غير واحد النظره، وتجنبوا داكشي ديال التابع حيت ما بقاش خدام حاليا في السنة ديال 2026 و déjà في الاواخر ديال 2025. علاش؟ حيت ال minimum خصك ترجع ديال التابع، مثلا تصيفط مولاها باش يرجع فلوس هي 200 درهم، يعني تابع. لا، بنادم كيتعمل Cash Plus CIH. غادي الخوت اي حاجة نشرح لكم، هذا ما كان باش ما نزيدوش نطولوا عليكم الفيديو، باش تسيري الفيديوهات اللي ماجيين عاوتاني نشرح لكم واضحين. وهذا ما كان، السلام عليكم.